يا الحظ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد أبو هزردين، رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نلعب فورتنايت، بس فيديو اليوم راح يكون مختلف شوي، مش راح يكون memes. فيديو اليوم راح نجرب نجيب أول فوز بال season الخامس، أول فوز سولو. اللي ما بعرف، أنا ما بحب ألعب سولو كثير، بحب ألعب squad duo، بس اليوم بدنا نجرب نلعب سولو. بس بتمنى المقطع يعجبكم، لا تنسوا ال like والاشتراك، لا تنسوا كود HZD 3 حروف فقط تدعمني دعم كبير. بس ما بدي اطول عليكم، مشاهدة ممتعة. Nice. Nice والله. لو في شو اسمه وقف هيك ادها، الله يكسر ايدك لمسني. القوم يكسر ايده والله لمسني. والله اني خفت. ايش بدك انت؟ ابني عربة. ايش بده هذاك البعيد؟ ايش موارد؟ لمستني الثانية هاي. القمية. في اثنين ولا متهيألي؟ كسر انت. ال chest. ما حدش ينزل النزلة. Nice يا محمد. هذا واحدة. راح طاير فوق. خلنا نطلع نحلق معه. Okay في واحد يحلق معنا. الأم. في واحد جاي يلقني. ايه القومية. ماشي موارد يا طيب. الله يكسر ايدك. القم. ترى قم الكل. القومية. الله على ال aim. aim الله يحرمنا منه. تهربش تهربش. Nice dude. Keep going man. Keep going my boy. مع ال shotgun اللي بطير. اول game مش لاقي حدا، هسه بخش fight بلاقي كل الناس معي. Nice yo. GG bro. معك هذا يا ظالم، معك SCAR. طبعا يكون aim ك احسن من aim ي، اهم اشي. الله يكسر ايدك. هو ما راحش بس مش عارف وين انا. أوه. يا الحظ. يلعن ابو بنجا. يا الله يضرب frame والله جامد. ما في كمان واحد مش عارف. شفتوه؟ okay هيك ارتحت انا يا جماعة. هذا اللي تحت مسكين، بس انجول هاي معرقة. مسكين هذا يا جماعة، انجول هاي مصيبة. شايفين؟ اعطتني scope. GG GG. okay بس شباب، هون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى يكون الفيديو عجبكم. لا تنسوا ال like والاشتراك وكود ال shop 3 حروف بس HZD. شكرا كثير لكم، مع السلامة.